What are you doing? Oh, nothing. Just hitting that like button. السلام عليكم يا شباب، مرحبا بكم، أهلا وسهلا وشكرا جزيلا لمشاهدتكم. اسمي دان، صديقك الأمريكي، وهون في هذه القناة إنجليزي for you نتعلم مع بعض وأعلمكم اللغة الإنجليزية. تستخدم على الشوارع الأمريكية، تستخدم في الأفلام وبرامج تلفزيون وبين الشباب والأصدقاء. ليست اللغة التقليدية، ليست اللغة الرسمية، ولكن اللغة التي مستخدمة كل يوم هون في أمريكا. واليوم عندنا فيديو آخر عن الاختصارات في اللغة الإنجليزية تستخدم في أمريكا. الاختصارات التي تستخدم في إرسال الرسائل النصية، في 10 اختصارات اليوم، وأول منها WYD، أو يعني What are you doing؟ ماذا تفعل الآن؟ شو تفعل الآن؟ على سبيل المثال Hey man, what are you doing? WYD, do you want to hang out later? لا، ليش؟ والاختصار التالي هو NGL، أو not gonna lie. شوف gonna، دائما نقول gonna ولا going to، ولكن gonna هنا في هذا السياق gonna يعني going to، ولكن عندما نقول NGL دائما gonna مش going to. طيب not going to lie، لا أكذب. على سبيل المثال not gonna lie NGL, that film was better than I thought it would be. كان الفيلم أفضل من المتوقع. وفي هذا السياق not gonna lie أو NGL يعني في الحقيقة نستخدم كلمة NGL كفي الحقيقة شيء ما. وبعده الاختصار ASAP، ASAP يعني as soon as possible، في أسرع وقت ممكن. أنا جائع جدا، لازم أكل الطعام، البيتزا، الهامبرجر ASAP لأنني جائع جدا. والتالي هو FYI، يعني for your information، لمعلوماتك. على سبيل المثال FYI, I am going to be late for dinner tonight. سأكون متأخرا للعشاء. FYI لمعلوماتك. والتالي تشوف في السوشيال ميديا كثيرا، وهو TL يعني timeline، مثل التايملاين في فيسبوك أو في تويتر انستغرام وكل السوشيال ميديا ابس في تايملاين. مثل شوف على التايملاين هذا الميم، شوف على التايملاين هذا الصورة مضحكة، شوف على التايملاين أخبار من الأصدقاء. ثم عندنا IDC أو I don't care. مرة أخرى I don't care. على سبيل المثال يسألني صديقي which color do you prefer؟ وأقول له I don't care IDC. I like them both the same. نفس الشيء، ما أهتم، لا أهتم. I don't care يعني لا أهتم. والاختصار التالي هو JK، يعني just kidding، أمزح. ممكن أقول نكتة على صديقي، ولكن في النهاية أقول لا JK يعني just kidding، بس النكتة أمزح. والتالي OMW أو on my way،
على سبيل المثال أتكلم مع صديقي وأقول له I'm on my way, I will be there soon. يعني أنا في الطريق، سأكون في بيتك بوقت قصير. والاختصار التالي هو ROFL، يعني شيء مضحك جدا، rolling on the floor laughing، مثل LOL ولكن الشيء أكثر مضحك. نستخدم ROFL بس لشيء مضحك جدا، ليس بس مضحك ولكن مضحك جدا. وأصدقائي الاختصار الأخير هو SMH أو shaking my head. نستخدم shaking my head لتظهر خيبة الأمل أو نفاذ الصبر أو الإحباط أو شيء هكذا. على سبيل المثال The concert is cancelled tonight. Shaking my head. ويا الشعب الجميل، إن شاء الله هذا الفيديو كان مفيدا لكم، وشكرا جزيلا لمشاهدتكم. الآن تعرف بعض الاختصارات التي تستخدم في أمريكا في إرسال الرسائل النصية. وشكرا مرة أخرى لمشاهدتكم، وأشوفكم في الفيديو القادم في المستقبل القريب.